السلام عليكم ومرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم العجين المورق ولا الفلوفون حلوين، وغنوريكم اشكال اخرى ان شاء الله في الصور بطريقه اخرى. المهم خليكم معايا، طريقه سهله كتوجد في دقيقه وما كتحتاجش تدخل الثلاجه ونتسناو نخرجوهم. المهم اول حاجه غادي نحتاج 500 غرام ديال الطحين، الماء باش نخلط. خاصني شويه ديال السكر، نص باكيه ديال عفوا نص معلقة ديال الخميرة ديال الخبز، وبيضة، ونص كاس ديال الزيت، وساشية ديال الفاني، وواحد 2 معالق ديال الخل، وبيان سور واحد القبيصة ديال الملحة كتكون ديجا هي في الطحين. صافي غادي نجمع هادشي هو الاول، ومن بعد غنجمع العجينه ديالي بالماء، الماء بارد. واهم حاجه ان العجينه ديالنا تكون قاصحه، حيت ملي غنخليوها شويه ترتاح مع الخميره غادي تطلق، وملي غنزيدو عليها الزبده غتولي سايحه لينا. داكشي علاش من الاحسن ان العجينه ديالنا نجمعوها تكون قاصحه. المهم انا غنبقى حتى نجمعها، غنديرها في واحد البلاستيكه نخليها واحد 5 دقائق حتى ل10 ترتاح، وهاد غادي ندوز نوريكم الطريقه كيفاش غادي نورقها. المهم ندلكها واحد 5 دقائق هكاك صافي وكنجمعها. غنحتاج ليها 250 غرام ديال الزبده ديال التوريق، اي نوع او اي ماركه بغيتو، المهم تكون الزبده ديال التوريق يعني اللي في الكاغيط. صافي غادي نجيو غادي نحلوها من الكاغيط ديالها، وغنحطوها في وسط واحد البلاستيكه، وغنحاولوا نطلقوها بالمدلك بلا ما تهرس لينا، يعني غير بشويه حنا كنحاولوا نطلقوها بلا ما تهرس. صافي غنبقاو هكذايا حتى نطلقوها، وغادي نرجعوا نطلقوا العجينه ديالنا، ومن بعد غنحطوها في وسط منها ونحاولوا نجمعوا ليها الجناب باش تغطي الزبده، ونبقاو غاديين كنطويو بالطريقه اللي غتشوفوا في لا فيديو. غير تبعوه من الاول حتى الاخر، وانا 100% ان العجينه ديالكم غادي تنجح لكم. كي كتشوفوا ان العجينه راها طلقات لينا، يعني هي كترتاح كتطلق، حنا راكم شفتوا عجناها قاصحه. صافي غادي نطلقوها بهذا الشكل، ونحطو كيف ما قلت لكم الزبده، ونجمعوا لها الجوانب. وشوفوا الطريقه كيفاش غادي نطويها، راه كتجي مورقه وكتجي عاليه، يعني كتنفخ لنا في الفران. خليكم معايا وشوفوا الطريقه كيفاش غادي نطويها، وما غاديش نحتاج انني ندخلها تبرد في الثلاجه ونخرجها نكملها. هاد الطريقه كنخدموها في ساعتها، وديك الساعه ممكن تخدموا بها. صافي هنا رحنا كملناها. غادي نجي نقسمها في النص انا نخدم به اليوم، والنص اللي غيبقى ليا نخشيه في الكونجيلاتور حتى ولو كان نحتاجو. هانتوما غنخدم غير بهذا النص هذا، وهذا غادي نخشيه في واحد البلاستيكه ونديروه في الكونجيلاتور حتى النهار اللي غنبغي نخدم به. غنجي غنطلق هاد العجينه ديالي. ديك الساعه نتوما ما خليتها لا ارتاحت لا حتى حاجه، ما تحتاج لا ثلاجه لا والو. صافي غادي نطلقها. انا غنخدم مرشم داير وواحد اخر على شكل ورده، واحد تيكون صغر من واحد.
المهم السمك ديالها كيكون بهذا الشكل هذا، يعني شويه كنخليوها غليظه ما كنرقوهاش بزاف. الا كنتو غادي ديروا 3 طبقات تقدروا ترقوها اكثر من هكا. المهم غادي نطبعها، هانتوما غادي تشوفوا. غنجيب الطابع الاخر للوسط، كندهنوها باش كتلصق على الاخرى غير بالماء. ما ديروش البيض حيت لا قاس لكم البيض الجناب ما كتنفخش لكم وما غاديش تعطينا داك التوريق اللي بغينا. صافي كنديروها في واحد اللاطه، الفران يكون سخون. وندخلوها هنا. انا درت شويه ديال النسكافيه مع شويه الخل وكندهن من الفوق، ما كنديرش البيض حيت البيض الا قاس لها الجناب ما كتنفخش لكم. كنأكد وكنعاود عليها ما تستعملوش البيض نهائيا. الا بغيتو ديروا غير نقطه ديال انا هنا قويت شويه ديال نسكافيه باش جاتني هكاك. المهم دخلتها طيب. في هاد الاثناء نقطع تفاح، كنزيد عليه السكر والفاني وطريف ديال الزبده، وكنعسلو مزيان حتى كينشف. وكنقادو الكريم باتيسير ديالنا. عاوتاني راكو عادي راه كلشي كيعرف. غنجيبو الحليب، واحد الكاسرون فيها الحليب، غندير واحد 2 معالق ديال البودر ديال الكريم باتيسير او الكاستر، وغنديرو السكر سنيده، واحد 2 معالق ديال السكر سنيده، وغنضيف عليهم الفاني. حنا كلشي غادي بالنسبه للفاني بقى عندنا نلوقو واحد. صافي غادي نخلط كلشي مزيان ونردو على النار حتى يعقد. هنا غتكون الفولوفون ديالنا طابو، غادي نخرجوهم وغادي نديرو عليهم الكريم باتيسير وغنديرو عليهم داك التفاح من الفوق. هانتوما كيفاش كتشوفوا ان الفولوفون ديالنا كيفاش كيجيو هكذا عاليين مورقين خفاف كيجيو زوينين. المهم غادي نديرو عليهم الكريم باتيسير اللي ديجا طيبنا والتفاح من الفوق. المهم الطرق كتختلف بزاف باش تصاوبوهم، بحال غنوريكم التصاور في الاخر. انا في العود اللي غندير بحال هاد الطريقه درت من الاول. في العود اللي غندير يعني ورقه فوق ورقه اللي سقبتها بديك الورده درتهم بجوج ورقات بحال هكاك. في الوسط كندير شويه ديال التفاح سلتو مع القرفه وشويه ديال السكر وشويه ديال المزهر والزبده، وكنديرهم وكنغطيهم وكنزوق التفاح من الفوق. هانتوما اولا كيف غتشوفوا وحده دايره بحال شكل الهلال، كنقطعوها دائريه كبيره وكنقسموها في النص، كنديروا العماره الوسط وكنتنيوها على النص، يعني نديروا الماء من الجناب كيف ما وريتكم وكنضغطوا عليها وكتجي بحال داك الشكل. واحد الشكل اخر راني ديجا فلحته من الفوق، يعني كاين نتوما غير ابتكارات، واحد الشكل بحال شكل نجيمه. المهم نتوما الطويبات اللي عندكم ممكن تستعملوهم نفس الطريقه، وانتم كتبدعوا حتى في العمارات ديالكم، ديروا اللي بغيتوا. وكنتمنى لا فيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من الاعجاب وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم كيف كنقول لكم ديما. وخليكم مع هاد الصور اللي ديجا راني شرحت لكم، هذه هي اللي ديجا شرحت شكل النجيمه. وهذا اللي غادي تشوفوا دابا هذا هو الشكل اللي قلت لكم، كتقطعوها دائريه وكتنيوها في الوسط وكديروا العماره. هادو مالحين. المهم انا غنشارك معكم ان شاء الله الشكلات كاملين، نشارك معكم يعني حشوات مختلفه وطرق اخرى ديال الفولوفون والعجين المورق ان شاء الله. وشكرا على المتابعه.